صباح الخير البنات، صباح الخير، صحة رمضانكم. اليوم جبت لكم واحد الطبق، طبق جزائري كما قال لك اصيل، اللي دائما نصيبوه موجود في اي مناسبة نصيبوه موجود. على بالي بلي عرفتوه، هو المثوم. voilà، نمر طريقه التحضير. شوفوا عندي انا هنايا هذا دجاج تاع عرب، هذا poulet fermier، دجاج تاع عرب. درت معاه، شوفوا، عود تاع قرفه، حبه تاع بصل ايا، وهذا الثوم مسكرفج، درت النص وخليت النص الاخر باش نديرو في la viande hachée. هيا les épices اللي فيه غير الحرور والكمون، هذا مكان، والملح، c'est normal. هذا الحرور وهذه معروف نتاع كمون. voilà، هذه هي، ومعاها الملح، c'est normal بطبيعة الحال الملح. هيا وقبضوا خلطوا كاع كينيا هذاك الدجاج في هذو les épices، خلطوه vraiment bien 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 bien. اي والزيت 3 مغارف تاع زيت، انا درت 3 مغارف تاع ماكله تاع زيت. voilà، وقبضوا خلطوا كاع كينا هذاك، كيما ندير هكا هذاك الدجاج في كاع في les épices، البصل، الثوم، كاع كامل، باش حتى كاع كينا يتغطى لكم هذاك الدجاج بهذيك les épices والبصل والثوم. voilà، ويا ومن بعد دوه ديروه فوق نار، نار قليله، وخلوه في غرضه. voilà، هنا نرجعوا la viande hachée. la viande hachée، شوفوا les épices اللي درتهم في الطاجين، درتهم فما، شوفوا، الكمون والحرور، هيا هذاك الثوم اللي قلت لكم عليه اللي بقى درتو فماك، النص تاع الثوم عاود درتو في la viande hachée، الملح، هيا وديروا la chapelure، هاي من la chapelure، والقرفه. القرفه بما انه هنا ما نقدرش نديروا القرفه تاع العود، حبه تاع بيض، داك القرفه من بعد زدتها، مغارف كبيرة تاع chapelure، حبه تاع بيض، هيا من بعد هاي من القرفه زدتها، parce que بما انه ما نقدروش نديرو تاع العود هنايا درناها في الطاجين، هنايا نديرو شوية، ما تقوش، غير شوية تاع قرفه. voilà، ونخلط كاع كنيا، voilà، ونخليها بجيه. voilà، هنا رحت للطاجين تاعي، درتو على نار قليله كما كنتو تشوفوها هنا، راه يتقلى في غرضو، خلوه يتقلى في غرضو، parce que ما تنساوش بلي راكم دايرين الثوم. شوفي درتو كما كان الريحه، واحد الريحة ولا تخرج منه ما نقولكمش. وديروا على نار قليله parce que راه كاين الثوم وتخافوا الثوم ينحرق. voilà، بعد ما تقلى لي bien bien comme il faut، هيا جبت الماء، سما غالي، وحطيته، سما غطيت غير هكا كما راكم تشوفوا شوية، غطيت الدجاج. راكم عارفين الدجاج تاع العرب يرفد الطياب، ماشي كيما الدجاج هذاك normal. هيا خليته فان على نار قليله حتى كي طاب السواس ولا طاب السواس والدجاج. voilà، هنايا ذاك رحت نكور هذه طريقه كاع تعرفوها، نكوروا هنا الكويرات، كل واحد يكبر يصغر، كل واحد وكيفاه. هيا وجا طبق هايل هايل، بنين بنين بنين. voilà، ها ونيا من بعد ما الدجاج طاب، كما عارفين la viande hachée بالخف بالخف الطيب، والحمص ما درتوش دروك في هذه المرحلة parce que راه عندي طيب، donc مع التالي نديرو. voilà، هاني درت دوك الكويرات تاع la viande hachée، بلعت عليهم وخليتهم حتى كي طابو شوية. voilà، زدت عليهم من بعد الحمص وخليت الحمص غلا واحد الغليه ولا زوج مع la viande hachée ولا داك الدجاج. هي طفيت عليه، يعني بر ما دخلوا هذيك السخانه parce que هو طايب، ما عنده ما يزيد يطيب. هذيك هي، وجا طبق هايل بنين بنين بنين، درتو انا في اول رمضان، هذا وين بعثت لكم. هيا درت معاه هذاك المطلوع اللي شفتوني فاني كينيا، درتو معاكم. راه صورتهم كاع في زوج même temps، كل مرة بعثت، كل يوم بعثت لكم فيديو. voilà، وبلعت عليه وخليته كما قلت لكم يطيب شوية في واحد 10 دقائق، واحد الغليه ولا زوج، pardon، قلت لكم 10 دقائق. شوفوا هنايا خليت حتى la sauce، شوفوا كي تجمرت، شوفوا كي جات شابه، جات عاقده، جات la couleur صفرا، جات هايلة، ما نقول لكمش واحد ال goût فيه يا سلام. هذه هي، سيو تشوفوا وتجربوا البنات، راكم رايحين، راني عارفه رايحين تبغوا غير ديك الريحة تاعو اللي ولات تخرج من الطاجين تشبعي. voilà هذه هي. وهنا راه في صحن التقديم، هذا هو. ومع التالي زينتو بالمعدنوس. هيا وش نقول لكم، شهية طيبة وبالصحه فطوركم. هيا واستنوني ان شاء الله في فيديو اخر، طبق من طبق رمضان. هذه هي، ونقول لكم تهلاو في روحتكم. دوك هنا نوريكم تشوفوا la sauce كي جات هايلة عاقده، ما عندي ما نقول. هذه هي، سلام البنات، سلام سلام، الى فيديو اخر ان شاء الله، ونقول لكم salut.